من حقك تبقى عارف، وأنا عارف الأسئلة دي بتخوف ناس كتير قوي. فلو كنت من اللي بيخافوا أو اللي بيسيئوا الظن، يبقى الحلقات دي مش ليك. لو أنت مؤمن أن هناك إله يحكم الكون، وإن في يوم هتقف فيه أمامه وحيدا، إذا كنت عاوز تكون مستعد لهذا اليوم وتضمن أنك ما تكونش ضيعت عمرك سدى، مهم تتساءل واوعى تخاف. تحية محملة بالخيرات والنعيم عليك أيا كان مكانك في هذه الدنيا، أيا كان دينك، أيا كان جنسك، أيا كانت جنسيتك، وأيا كان فكرك. ولا زلنا مع بعض في سيكولوجية القرآن، وهل نزل القرآن باللغة العربية حقا؟ عايز أقول لكم، لما اكتشفت الكلام ده كنت في التوقيت ده فرحان وحاسس بقى أن أنا جايب الديب من ديله، لغاية ما اكتشفت أن الحمد لله، وده اللي أكد لي وكأنها كانت إشارة من ربنا، إن في ناس كتير اللي بدأ يبحث من قلبه هو اللي طلع الكلام ده. لأن أنا من كتر الفرحة قمت منزل مقالة على الفيسبوك، كانت سنة 2013، وبدأت أكتب بقى اللي كان لسه في دماغي في الأول، وإزاي يا جماعة إن هو كده معناها عربي مش معناها لغة عربية. والهجوم بقى فوق ما تتخيلوا. في ناس خرجوني من الملة وكفروني حرفيا، لأن كان في التوقيت ده للأسف التيار الديني كان في السلطة 2012 آخرها أو 2013. الموضوع كان يخض، وحد كذا حد نبهني قال لي انتبه، لأن هم بقى عندهم باور دلوقتي، فانتبه. وسبحان الله، اللي بيهاجم أي معلومة أو أي حاجة ممكن حد يكون بيبينها عشان ترجع الناس لكتاب الله، ربنا لا يمكن لهم في الأرض أبدا. بعد كده بدأت لما نزلت المقال بدأ يجي لي ناس ويبعتوا لي كتب، وناس اكتشفت ان الموضوع كذا حد من فضل الله مكتشف، واتصاحبت على علماء رائعين عاملين إبداعات وكانوا سابقين بسنين في الموضوع ده، طلع عندهم روائع لا أتخيلها. عشان كده هعيد تاني معلومة مهمة. اللغة اللي بقت محتفظة بالاسم هي اللغة اللي احنا بنسميها العربية، ولكن من نعمة ربنا إنها محتفظة بنفس الصوت للحروف. وبالتالي مهم لو عاوز تفهم الكتاب تعرف الحروف: أ، ب، خ، ض، ظ. حلو كده؟ رقم 2، اللغة بكل، وركز معايا في الحتة الخطيرة دي، بكل لهجاتها محتفظة بكل الحروف ما عدا حرف الضاد. للأسف في بعض اللهجات بدأت تنطقه ظا، وما عدا حرف القاف للأسف بدأ يتحرف في بعض اللهجات إلى ألف، زي في مصر ولبنان وبعض الدول الشام، والجيم زي بعض الدول التانية. القاف يقول لك مثلا أنا قادر، في مصر يقول لك أنا قادر، والتاني يقول لك أنا قادر. فحتى القاف والضاد بدأ حتى النطق بتاعهم يتحرف. عشان كده بأكد، لو ما كانش ربنا أنزل الكتاب باللسان العربي الأصلي كان زمان الناس كلها، ده حتى النهاردة بعض اللهجات بدأت حرف الجيم يتحول لياء، بدل يا رجال بقت يا ريال. تخيل بقى واحنا لسه عايشين، ومن الزمان القريب ما كانتش كده، ودلوقتي في حاجات عمالة تتغير تتغير تتغير. فانت مهم تكون عارف ان اللغة اللي اسمها العربية، حتى اللي اسمها فصحى، في معاني فيها متغيرة، لكن زي ما قلت أصوات الحروف لا زالت زي ما هي. الاسم هو نفسه اسم، الفعل هو نفسه فعل، وبالتالي الأساسيات بتاعتها معروفة. عشان كده في دورة مهمة أنا هعملها على الأكاديمية، هعلن عنها إن شاء الله قريبا، عن تدبر القرآن. هحط لك المفاتيح الرئيسية لو أنت فعلا عاوز تمسك الكتاب وتعرف إزاي تفهمه وتحمي نفسك. فتبدأ لما الأول تعمل الهوم وورك بتاعك، تعمل الواجب العملي بتاعك، لأن ربنا أمرنا بالتدبر. وما تخافش، هبين لك بعد كده لما نتكلم في بقية الحلقات، عشان بعض الناس اللي بيخوفوا وبيرعبوا وبيبدأ، لأنه أنت كده بتجيب حاجات مش اللي هم متربيين عليها، فأنت بتخلخل أساسيات هم عايشين عليها. فهتفهم بقى هم ليه كانوا بيحاربوا الكلام ده، وليه بيمنعوا أي حد يعمل كده. فأنت لما هتبدأ تمسك التراك صح، هيبقى عندك معيار علمي تقيس بيه المعنى اللي طلع جواك
ماشي مع الآيات ولا لأ؟ لأن في قاعدة خطيرة جدا: هذا الكتاب من عند الله، تفصيل كل شيء، تبيانا لكل شيء. يعني الكلمة لها مدلول واحد، ولكن ممكن المدلول يدي اتجاهات في المادة وفي الطاقة وفي النفس، بس نفس المدلول. يعني لو اتكلمنا عن قوة، قوة ممكن تدي المدلول بتاعها ان حاجة بمعنى قوة في اللغة واحنا فاهمينها، ومن الكلمات اللي لسه محتفظة بالمعنى بتاعها، فبتدي مدلول على النفس كقوي النفس، وبتدي مدلول على الجسد، وبتدي مدلول لو حاجة صلبة في الأرض أو حاجة قوية قدامك مادية. فالمدلول هو ولكن بيتغير الشكل بتاعه بحسب السياق بتاع الكلمة، لكن نفس المدلول مش هيطلع بحاجة تانية خالص. حلو كده؟ مش هيجي زي الكلمة اللي هم للأسف استغلوها ونتكلم فيها بعمق بعدين: نشزة، لما تبقى للست ياخدوها بمعنى، ولما تبقى للراجل الناشز ياخدوها بمعنى عكسي خالص. مستحيل. الكلمة هي طالما جت في الكتاب، لأن وطالما ربنا قال اللفظ ده، لما تلاقي فيه كلمات الكتاب الذي أنزلنا والكتاب الذي نزلنا والاتنين في نفس الآية، ده مش سجع، هو ده مش بيقول كده وخلاص. إذا أنزلنا لها مدلول ونزلنا لها مدلول تاني خالص، وشبه بعض لأن الرسم في الأوائل شبه بعض. يبقى أنزلنا هنا فيها ألف، ونزلنا إزاي مشددة، يبقى هما شبه بعض في المدلول، بس بيدوا معنى أعمق بكتير للي يتأمل هيخرجه وهيطلعه. وحاجة مهمة تانية، هتلاقي كلمة عربي هتلاقي بيتكلموا عن الأعراب كأنهم البدو. لا، لأن في الكتاب في كلمة اسمها البدو، وجاء بكم من البدو في قصة سيدنا يوسف. إذا مستحيل تبقى أعراب دي معناها البدو، وربنا يعني عيب. وده في التفسيرات بيقولوا كتير للأسف: الأعراب أشد كفرا ونفاقا. لا، عارف لما يبقى واحد بتتكلم معاه تلاقيه واضح صريح، اللي في قلبه على لسانه، ده اسمه عربي. واللي تقول له اخبارك ايه هو من جوه مولع يقول لك كويس الحمد لله زي الفل، وتلاقيه بيلف ويدور. ده اسمه اعرابي، لانه مش واضح وبيكتم وبيخبي. ففي عربي واضح باين، زعلان يبين لك انه زعلان، متضايق يبين لك انه متضايق، زعل منك في حاجه يقول لك انا زعلان منك في كذا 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 كذا. وفي حد اعرابي يكتم ويخبي ويبتسم في وشك وهو من جوه متضايق. اهو الاعراب اشد كفرا ونفاقا. وصلت؟ وبالتالي مهم جدا حتى تاخد بالك عربي وده اعرابي، يعني كانه هو اللي يعني عمال يعني يطلع الشكل اللي هو اعرب من مش اللي جوه، مش بيبينه، مش بيوضحه. عربي واضح جلي. فهتلاقي بقى الاعراب في الكتاب موجوده مش باللغه العربيه بقى والمعنى بتاع، حتى اعرابي وعربي في اللغه العربيه تلاقيهم شبه بعض. فانت لما تبدا ترجع للكتاب وتتامل هتبدا تبان لك معاني مذهله. زي برضو لما ربنا بيقول والله يحب المقسطين والقاسطين. على فكره القاسطين عكس المقسطين. يلا يا سيدي، ربنا بيتكلم عن القاسطين ان هم حطب جهنم، واما القاسطون فكانوا جهنم حطبا. ده القاسط غير المقسط، والمعنى مختلف بين الاثنين. حاجه مهمه بقى وركز معايا فيها بالله عليك، عشان دي كذبه افتعلها الشيطان. يعني أنا اتصدمت لما عرفتها، واللي هيتبين بعمق وهيدركها بوعي هيدرك حجم الصدمة. هدي لك مثال الأول وأرجع أشرحها لك، ونرجع بقى لبعض الكلمات والآيات اللي في الكتاب تبين لك فعلا إنه مستحيل. إحنا بالمصري كده يقول لك مستحيل يكون ضرب فيه مفك، مستحيل حد يكون قرب منه أصلا. عارف لما يجيب حاجة أصلية حتى ما حدش دخل مفك، لما حد يجيب لك جهاز ويقول لك هو في الضمان طول ما حدش قرب منه، هو الكتاب ده في الضمان ما حدش قرب منه، ولا بحرف ولا بشكل ولا برسمة. خلاص، ركز معايا كويس قوي في الحتة دي. لو أنا النهاردة
أنا نفس الشخص، وبعدين مثلًا أنا حاكم، وما كانش في تلفزيون ولا إنترنت ولا راديو، فعاوز الناس تعرفني، فبعت واحد من عندي اللي هو اسمه رسول يعرفهم أنا مين، سماتي إيه، صفاتي إيه، بحب إيه، ما بحبش إيه. فأنا عندي مثلا 9 أشخاص، 9 قصدي محافظات، والمحافظات بيتكلموا فيهم بقى المتعلم قوي، وفيهم النص نص، فيهم بيتكلم إنجليزي، فيهم بيتكلم مثلا فلاحي، فيهم بيتكلم صعيدي، لهجة مختلفة، فيهم بيتكلم نوبي. مع أنا بتكلم مثلا كمثال على مصر، يعني أهل النوبة بيتكلموا لغة ما حدش يعرفها خالص في مصر على فكرة. ودي كانت حاجة رهيبة جدا لما اكتشفوا في حرب أكتوبر إن أجهزة التواصل مخترقة. جالهم فكرة مذهلة، حطوا على كل مواقع التواصل ناس نوبيين، بدأت الرسائل بالنوبة، حد يبعتها بالنوبي والتاني ياخدها بالنوبي يترجمها ويديها للقائد بتاعه، فاتصدموا الإسرائيليين، ما عرفوش اللهجة دي إيه، ما كانوش عارفينها. كانت من أحد أقوى الأسباب اللي خلت كل التعليمات سرية، لأن اللهجة نادرة جدا، مش بيتكلم فيها العدد قليل جدا جدا من العالم، ومش معروفة ولا مفهومة، اللي كان بيغني بيها محمد منير بعض الكلمات في أغانيه. ف يلا انا بقى حاكم، وهبعت لكل حد رسول، هبعت لكل دولة او منطقة من دي رسول يعرفهم انا مين. تخيل بقى ان انا شخص واحد، انا حاكم اهو، وبعت كذا حد يعرفهم انا مين. تخيل ينجح الشيطان يخليهم يحاربوا بعض ويولعوا بعض ويتريقوا على بعض، واحنا اللي احنا نبقى كويسين وهيحبنا وهيدينا، هيغدق علينا، وده لا هيولع فيكم انتوا كذا وكذا وكذا، وكلهم رايحين لحاجة واحدة. فالكارثة اللي بتتقال ان كل رسول ارسل الى قومه بس، وكأن خلاص الرسول ده جاي بحاجة مختلفة، وجاي بحاجة ما جابش غيرها، ولو حد اتبعها تبقى مصيبة. وهي دي الكارثة. ركز معايا بقى الاكتشاف الخطير ده، ان من اول بشري على وجه الارض، القرآن قبل خلق الانسان اصلا، والكتاب في اللوح المحفوظ، بدأ ربنا ينزل بيه للرسل. استنى، وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم. هيبين لهم إيه؟ هيبين لهم الكتاب يا جميل. يعني كل الرسل كانوا بيروحوا لقومهم، اللي بيتكلم سنسكريتي بيروحوا له، واللي بيتكلم لغة قديمة بيروحوا له، واللي بيتكلم عبري بياخد من الكتاب ويقولها لهم بصياغته بلسان قومه ليبين لهم. هيبين لهم ايه؟ الكتاب اللي من قبل خلق الكون موجود. عشان كده اللي مش فاهمين المعلومة دي فاكرين ان القرآن نازل على العرب يبقى هو اتسمى على العربي على العرب. ده هو يا حبيبي قبل خلق الإنسان هو لسان عربي، فاللغة العربية متسمية لأنها قريبة منه، وسط مش العكس. وده اللي لخبط ناس كتير. خلاص، عشان كده المثال تاني، هو إخوان مين قبل مين؟ حزب الله مين قبل مين؟ يلا بقى القرآن مين قبل مين ولغة عربية؟ ده من قبل خلق الإنسان القرآن عربي بلسان عربي مبين. يبقى اللسان العربي أو اللغة العربية مين قبل مين؟ فتسمت عليه. وبالتالي مش معنى كده إن اللغة العربية هي دي، هي شبهه، وربنا خلاها محتفظة بحاجات كتير عشان تقدر تدرك معناها. لكن مش لازم تقعد تقرا في اللغة العربية وتطلع ال 200 مليون أو ال 2 مليون كلمة عشان تبدأ تدبر في القرآن. ده أنت بالعكس، اللي خلاهم يضلوا ويخلاهم يتلخبطوا، يلا يا سيدي، سيئة، ذنب، في اللغة العربية هي واحد. وانت يعني انا لما اكتشفت في القرآن الفرق بين السيئة والذنب كانت بالنسبة لي مزلزلة، ونزلت فيها كذا فيديو. انتبهوا بالله عليكم، لأن الذنب في القرآن بيغفر، السيئة لأ. والناس عايم ماشية كده، يلا ماشيين بلغة عربية، والسيئة بقت نقطة في اللغة العربية، يلا سيئة، يلا في حسناتك، كأن الحسنة والسيئة كده نقط. اللي بياخد الدين من الموروث بقت كارثة، بقت سيئة والحسنة نقط كده في الأعداد بتاعك، تك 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 تك، مش مدرك إن هي سيئة حاجة تسوء، والحسنة حاجة حسنة حسنى. لا، بقت نقط، ويلا خدت 10 حسنات، خدت 4 حسنات، خدت كذا. لا، في القرآن بقى من جاء بالحسنة فله 10 أمثالها. يعني لو أنا النهاردة عملت شيء حسن ودخلت لحد السرور، هيجي لي 10 أضعاف وأمثال هذا السرور. من كتر من المثل الحسن اللي خدته هيجي لي امثاله 10 مرات، مش نقط بقت حسنه وسيئه زي ما في الموروث بقى، وكانوا بيعلمون الاطفال من صغرهم ونقط، يلا خدت 10 حسنات، ويلا اقرا كده خدت 50 حسنه، واقرا الصور دي كلها خدت 20 حسنه، وقاعد بقى عمال عداد. هو حرفوا الدنيا وخربوا الدنيا للاسف شديد. فمهم اكون مدرك بقى، اه
عشان كده قريش كانت بتتكلم بكذا لهجة. نزل الكتاب بلسان عربي مبين، وهم كانوا بيكتبوا من غير تشكيل، كانت متحرفة عندهم أصلا، ولا في نقط ولا في أي حاجة خالص. فجي الكتاب ظبط لهم اللي هم عاملينه، وبدأوا يشوفوا بعد التحريف اللي حاصل. ما هو خلي بالك، أي حد دارس لغويات هتلاقيهم أوتوماتيك بيبدأ مع تطور الناس بياكلوا الكلام. فتلاقي كلام تتاكل الحروف، يضغموها، لو حرفين يبقى حرف واحد. حتى كالر في اللغه الانجليزيه كانت او يو، بقت دلوقتي بقت او، بقت عادي جدا، ما عادش كانت غلطه. كان زمان غلطه في اللي كان بيكتب على الوورد، كان لو كتب سي ال او ار كانت تبقى غلطه، لازم سي ال او يو ار. دلوقتي بقت عادي، بقت او عادي مش غلطه، لان اللغه عماله تتاكل. فمن كتر التآكل اللي حصل في اللغة العربية قبل مجيء القرآن، كانت الكتابات عندهم من غير تنقيط، وهم عشان هم حافظينها وفاهمين، فهو بيبص يعرف يفهم. لما نزل الكتاب بالتنقيط صدمهم، عرفهم التنقيط صح وعرفهم كل حاجة صح. عشان كده أي حد مش فاهم، يعني مثلا شوف الصور اللي طالعة دي، يقولك أيوة تم اكتشاف بردية من أيام سيدنا حتحت، ولا سيدنا معرفش مين، عفركوش ابن معرفش إيه. يا عم مين؟ أنت عارف مين اللي كاتبها؟ عارف دي عند مين؟ ايه المشكلة لو مكتوبة يا سيدي من ايام سيدنا محمد، واحد كان قاعد عمال يسمع الايات وراح كاتبها، ايه المشكلة يعني؟ هم اصلا كانوا بيكتبوا من غير تنقيط، لكن الكتاب نازل بالشكل والرسم ده زي ما هنعرف كمان بعد شوية. فاللي تلاقيه بقى عنده فهم معوج، جايب لك ورق ما هواش فاهم هو ايه، ويقول لك الليلة اصلها اليل، حتى مش عارف ينطقها كمان، والسماوات السموت، وكلام تخريف للأسف الشديد. يعني حتى اصلا كلمة الليل في القرآن كله من اول صفحة لاخر صفحة بتتكتب الف لام عليها شدة ياء لا، الليل والنهار، الليل والنهار، يل ايه بقى؟ في حاجة اسمها اليل؟ فناس كده عمالين، لانه لا حتة ورقة ما تعرفش جاية منين، ما تعرفش مين اللي كاتبها، فتعرف ان هو حتى ما عندوش معيار، ما عندوش ريفرنس. لقد صدق عليهم ابليس ظنه فاتبعوه، وبيروح في داهية لانه مش فاهم ومش عارف اصلا هو بيهبب ايه ولا بيعمل ايه. وقد يكون بعض الناس اللي بيعملوا كده والله تحس ان هو قاصد يخلخل لك الكتاب ويشككك في كل حرف فيه، فبيهد لك الدنيا ويسيبك بقى، يقول لك اوبا ده فاكرين هي اليل، والليل ده اليل، واللي هو تفهموا معنى اليل ويسيبك، اصل ده ما اعرفش الكذا في ايه يا عم. فالمهم لما تبقى فاهم بقى ان الكتاب نازل ثانية واحدة بقى. فكانت الكتب بتيجي، الرسول كان ربنا بيطلعه على الكتاب فيبان له، وبعدين يبدأ يشرحه لقومه. عشان كده طبيعي ما يكونش بالرسم، طبيعي يبقى باللغة اللي كانوا عايشين بيها، وطبيعي ما يقول لهمش امسكوا الكتاب ولا احفظوه، اللي بيكتب واللي بيكتب وراه عادي جدا، ايه المشكلة يكتب عادي، لأن كده كده ربنا هينزل حد تاني هيأكد على اللي فات، وبالتالي هتبان الاختلافات. فكان كل رسول، وركز معايا كويس قوي في الحتة دي، ده الفرق ما بين كل رسول بيجي قبل كده واخر رسول او اخر كتاب اقصد. كل رسول كان بيجي كان بيبقى معاه آية، اللي بيقولوها الآن كذبة معجزة. آية، أنا بنقولها لأنها كلمة دارجة، بس معجزة كلمة حتى يعني تحريف طالع جديد، حتى ما كانش موجود لا زمان ولا حتى أيام الصحابة، قايلينها جديد عشان يقعدوا يألفوا المعجزات. ولو حد بقى مش الرسل يبقى بيسميها كرامات، وأنا شرح بالتفصيل في كورس الاختراق المجال الطاقي ازاي انها ايات انت ممكن تعملها، بس هم لما خلقوها معجزه خلوك تحس انك ما تعرفش تعملها معايا. فكل رسول كان بيجي مع ايه واضحه زي الشمس تبين للناس ان هو رسول. لو خدنا مثلا موسى، يدخل يده في جيبه تخرج بيضاء، العصا كان بيستخدمها وشق البحر واصبحت حيه. وحيه هنا في القران معناها حيه يعني صاحيه، مش حيه يعني تعبان معايا. هي كانت بقت حيه في الاول عشان ما تخضوش، وبعد كده اتحولت لتعبان، ففي الايتين حاجه مختلفه، هي بقت حيه يعني صاحيه. وعند فرعون بقت ثعبان مبين، دي حاجه ودي حاجه، في العربي يخلوا الاثنين حاجه واحده. المهم فالعصايه بقت حيه، بقت صاحيه، بقت بتمشي يعني. المهم النقطه المهمه الثانيه ان خلاص بقى عنده ايات واضحه، فالناس تصدق انه رسول من عند الاله، وبعد كده يبدا يشرح لهم الكتاب.
وبعدين يموت هذا الرسول، يجي واحد تاني يوم. ده كان في واحد امبارح اسمه موسى، كان معاه عصايه بتتحول لثعبان. اقول له يا عم التخريف ده، انت اتجننت، ما مش هتاكد، اثبت لي، وده حقه، اثبت لي في حاجه اسمها كده عصايه ايد كلام فاضي ايه. مش هصدق طبعا لانها مش منطقيه، فانا كنت غير محاسب. بعد كده جاء عيسى، اول حاجه بيعملها ايه؟ مصدق اللي قبله. يا جماعه كان بيعمل كذا وكان بيعمل كذا وكان بيعمل، ومصدق الكلام اللي كان بيقوله. خلاص. وبعدين ايه بقى؟ ويبدا يديلهم من الكتاب ويديلهم المنهج، حلو، باللسان بتاعه، لانه فهم اللسان العربي وبيشرح باللسان بتاعهم بقى اللي هم بيفهموه، والحواريين بيكتبوا. عشان كده طبيعي جدا الناس اللي مش فاهمه يقول لك الانجيل محرف. طبيعي تلاقي نسخ مختلفه، زي ما الاحاديث في روايه وفي روايه مختلفه روايه مختلفه، وده مش متحرف، هو ده البشر، طبيعي جدا. المهم المضمون واحد، وبالتالي شيء طبيعي تلاقي في نسخ موجوده من الاناجيل، الا بقى اللي اتضاف عليها حاجات وتحط فيها حاجات، فيجي الكتاب الاخير يبينها لك. المهم، وبالتالي انا النهارده ايام عيسى كان بيحيي الموتى، يبرئ الاكمه والابرص. خلاص. وبعدين تيجي حاجه خطيره جدا بقى، كان بينبئ الناس باللي في بيوتهم، وبعدين رفع الى الله سبحانه وتعالى. يجي واحد بعدها بيوم، ده كان في امبارح رسول اسمه عيسى، ده كان بيحيي الموتى. نعم يا اخويا، انت اتجننت؟ يحيي موتى مين يا عم؟ بقاش كلام فاضي. مهما تحاول تكلمه مش هينفع، مش هيصدقك. خلاص. لغايه ما جاء اخر كتاب، واخر كتاب كان هو نفس الايات. سنريهم اياتنا في الافاق وفي انفسهم. وسبحان الله، يعني الواحد كان بيشكر ربنا 1000 مليون مرة إنه درس علم نفس، لأنه طلع آيات من الكتاب. والله إن كل الأبحاث المذهلة في النفس وتأثيراتها على الطاقة وتأثيراتها على الحياة والنجاح في الحياة بتلاقيها موجودة في الكتاب بالنص، لإثبات إنه هو الحق. سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. يلا بقى نشوف بعض الآيات التانية عشان يتبين لك بصدق أنه الحق، وإن مستحيل يكون بشري تدخل بالكتابة في هذا الكتاب. ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله، ما على المحسنين من سبيل والله غفور رحيم. دي في التوبة. شوف الضعفاء بالمد، ألف مد وبعدين همزة. شوف الآية اللي بعدها: أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء. ركز على ضعفاء هنا بالمد اهي وبعدها همزة. فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. يلا بالقاعدة اللي احنا اكتشفناها، ألف مد معناها بتتكلم على حاجة في الغالب في الآخر في الخارج متجسدة. يبقى الضعف هنا ضعف ايه؟ الجسد، ضعف الوهن، ضعف صغير لسه ضعيف البنية الجسدية. طب بص بقى الآيات اللي جاية دي: وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء. بص هنا بقى، فاء واو مهموزة مد، عارف انت واو عليها همزة مد، واو هنا يبقى الجوه. فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء. يبقى ده ضعف النفس، ضعف الشخصية، فكان تابع. عارف ربنا قال لنا في القرآن كسر، وده ملة إبراهيم كلنا مأمورين بيها، كسر كل أتباع الحاجات اللي جاية من الآباء والأجداد، لأن ده مودي الناس في داهية، ودي ملة إبراهيم. اللي ما يقدرش يعمل كده، معقولة أنا أبقى صح وكلهم غلط؟ ربنا قال عنه إلا من سافه نفسه ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سافه نفسه. شايفها سفيهة وبيسفه من نفسه للأسف الشديد. عشان كده خلي بالك، خد المفاجأة دي على ماشي كده، في القرآن في 3
درجات خطيرة جدا جدا جدا. درجة الإسلام وعكسها، الإجرام، مسلم مجرم. الدرجة اللي بعدها، وده على فكرة والله لو سألت أي حد، أنا طبعا قلتها كتير قبل كده في كذا حلقة، بس يوم ما كنت بسأل رجال دين كبار وعلماء دين كانوا بيتلخبطوا، ما يعرفش يرد، بيدخلوا خطوة في بعضها. تقول له مسلم عكسه، يقول لك مشرك. طب الله، أو كافر، طب مؤمن، يقوم متلخبط. ركز معايا بقى، مسلم في القرآن عكسها مجرم، دي أول درجة. اللي بيرتقي يبقى مؤمن، مؤمن عكسها كافر. اللي بيرتقي غيروها خلوها محسن، هي حنيفا، حنيفا عكسها مشرك. لازم تكون حنيفا، وده أعلى الدرجات في الدين، تكسر كل موروث الآباء والأجداد وترجع تحط المنظومة صح، وبعدين تبدأ تبص عليه بقى. بعد ما تظبط منظومتك ما تبقاش مشرك، هتطلع منه الزبد وتطلع البلاوي، هتبقى واضحة زي الشمس، وهيبقى بصرك حديد. حديد بألفاظ القرآن من التحديد، معايا؟ محدد بدقة، ده جذر حدادة اللي منها حدود وحديد. تصدق حدود، تلك حدود الله فلا تقربوها. حدود هنا بتتكلم عن ايه؟ واو، يعني جوه. فتلاقي حدود في القرآن بيتكلم عن انت بتتعامل مع مراتك، بتتعامل وانت عمال، انت في اطار السعي بتاعك وانت بتعمل الصيام كله جوه، مش حاجة مادية بره. هم خلوا الحدود بعد كده الجزاءات وقطع الايد والكلام، للاسف الكلام ده، لكن اول حد من الحدود الله حد الحرية، ده جوه، ما ينفعش تعدها بينك وبين حد. تاني حد التكريم جوه. المهم نرجع تاني لموضوعنا. وبالتالي ضعفاء هنا اترسمت بالواو عليها همزة، تعرف ان بتدي معنى واضح جلي مبين. بص الآية اللي بعدها، وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار. تبع ماشي من قوم تبع، وقوم تبع ده تعرف ان هو ما عندوش شخصية، انا خليه هم اللي فاهمين، هم أفنوا عمرهم، هم اللي كذا، ماشي تبعا، انت حر. تعرف انه من جوه تقول لي بقى دول كانوا قاعد القراء بيقرأوا والكتاب بيكتبوا، عرفوا منين ضعفاء والاتنين نفس النطق؟ واحدة بتتكتب بالمد وعليه تحت بعدها همزة على السطر، والتانية بتتكتب بالواو وعليها همزة كده. يلا اللي بعد كده، فلما جن عليه الليل رأى كوكبا. رأى همزة وبعدها مد، يعني بيتكلم على حاجة متجسدة. كوكب شافه من بره بالعين المادية. فلما أفل قال لا أحب الآفلين. فلما رأى القمر بازغا، رأى برضو بالعين المادية، وبالتالي مكتوبة همزة وبعدها مد. قال هذا ربي. فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى، أيوة هي همزة وبعدها مد، الشمس، شوف الشمس، القمر، كوكب، يبقى الرؤية في الخارج متجسدة، هتلاقي رأى همزة وبعدها مد. حلو. بص الآية اللي بعدها، فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن. أيوة، يبقى رأى حاجة متجسدة في الخارج. طب يلا بقى كده، ما كذب الفؤاد ما رأى. هنا بقت ياء، يبقى الرؤية داخلية. الآية اللي بعدها، لقد رأى من آيات ربه الكبرى، تبقى الرؤية داخلية، فبتحسم النزاع المتحارب عليه في الموروث، هو رآها بعين النفس ولا رآها بعينيه. الآيات رسمها، يعني هم قعدوا، اللي كتبوا المصحف ما يعرفوش، هم كتبوه كده وقعدوا مختلفين، هو رأى الآيات وهو كان بيحلم ولا رأى الآيات بجد وطلع السماء. والقصة المكذوبة بقى، الحصان اللي بجناحاته بيطلع، والكلام اللي ألفوه اللي مأخوذ من الديانة الزرادشتية بالنص، معايا؟ مأخوذ من الديانة الزرادشتية بالنص، خلاص. والآية بتتكلم عادي، لقد رأى من آيات ربه الكبرى. هم خلوها حاجة كبيرة. خلي بالكم للأسف كانوا زمان غيرانين من بقية الأقوام الآخرين، كل رسولهم جت بحاجات كده كبيرة، وكان بيدخل إيده تطلع بيضاء، يرمي العصاية تبقى ثعبان، يوقف البحر. سيدنا عيسى كان بيحيي الموتى، وسيدنا محمد بالنسبة لهم ما كانش عنده الحاجات دي، فلازم يقعدوا يألفوا بقى، وكل اللي متألف عليه مش هتلاقيه في الكتاب. يعني عشان تعرف القصص، انا بقول لك اهو، كل القصص اللي مكذوبه في التراث متالفه عشان حميه الجاهليه، ده كان عندنا زي عندكم مش في الكتاب، هو كان جاي بالكتاب وهيسلمه وشكرا،
هو جاي عشان دي، لأنه هيفضل الكتاب موجود للأبد تبيان كل شيء، بيوضح للناس سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم لآخر يوم في الكون. فخلاص هو جاي بدي، وبالتالي كل الكلام اللي بيقعدوا يقولوه بقى وينسجوه للأسف وهتلاقيه فعلا مش في الكتاب. لكن كل معجزات الأنبياء التانيين أو آياتهم بقى موجودة في الكتاب بالنص، لأن هي دي اللي كانت بتثبت إن هو رسول من عند الإله. المهم، فهتلاقي في اختلاف. هو كان بالبصيرة ولا بعين الروح ولا بروحي؟ يقول لك هو المعراج كان بالروح ولا بالجسد؟ واختلافات في التراث، اهي الآية وضحت لك اهو. لو كان بالجسد كانت راء مكتوبة همزة وبعدها مد، لكن هي يا باشا بالياء المكسورة، يعني كان بيشوفها بعين البصيرة مش بالجسد. كويس. الآية اللي بعدها: وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. شفت بلاء هنا مكتوبة ازاي؟ فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنون منه بلاء حسنا. واللي شاف سيكولوجية الابتلاء هتلاقيني اتكلمت على 4 أنواع من الابتلاء: الابتلاء الحسن والابتلاء السيء، وفي البلاء العظيم والبلاء المبين. البلاء اما تكون مكتوبة بالمد بلاء وهمزة على السطر بيتكلم إما على البلاء الحسن أو على البلاء السيء. لكن بص على البلاء اللي جاية دي: وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين. ومكتوبة واو عليها همزة وبعد كده مد. ليه؟ لأن البلاء المبين أكدت لكم يوميها إنه بيجي للناس اللي بيرتفعوا درجات وعندهم علم، فبيكون جوه حاجة بتنور لهم رهيبة جدا جدا جدا، أروع مما تتخيل. مش معناها الكلام السيء زي ما بيجي في التراث. بص الآية اللي بعدها: ولقد اخترناهم على علم على العالمين وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين. شايف؟ آتيناهم من الآيات، كان معاهم آيات، والآيات دي حاجات اللي بنسميها معجزات الآن، اللي عنده علم. فده بلاء مبين، إن ربنا يبدأ يديله نعمة رهيبة جدا يعمل حاجات يراها الآخرون خارقة للعادة. ده بقى البلاء المبين. فتلاقي رسمتها مختلفة عشان يخليك تفرق ما بين أنواع البلاء وتدرك إن ده حاجة بتحصل جوه، بتديله وعي وبتديله إدراك وبتديله علم وبتديله حاجات يعمل بيها معجزات بالمعنى بقى الدارج. وده بلاء مبين. وإذا عاوز تفهم معنى الابتلاء صح ارجع لسيكولوجية الابتلاء، فايل كان طويل بس إن شاء الله هيفيدكم بإذن الله. الآيات اللي بعد كده: ذكر رحمة ربك عبده زكريا. تاء هنا مفتوحة مع إنها بتتنطق رحمة. فبما رحمة من الله لنت لهم، دي في آل عمران. التاء هنا مربوطة. بالله عليك لو هما بيكتبوا فعلا بقى وبينقطوا الكلام ده كله، مكتوبة كده ومكتوبة كده ازاي؟ فهتلاقي هنا اختص زكريا برحمة معينة مخصوصة ليه، فاتكتبت بالتاء المفتوحة. في بما رحمة من الله، إذا من الرحمة اللي كل الناس بياخدوها اللي هي الرحمة العامة لنت لهم. وبالتالي مهم تكون مدرك بقى إن حتى الرسم، أنا عايز أقول لك الموضوع ده بالعشرات، لو قعدت وراه هتلاقي معجزات، وهيبدأ يطلع لك ويفصح عن كنوزه زي ما هتيجي في الحلقات الجاية إن شاء الله. ويجي بقى حد يقول لك أصل جايب لي حتة ورقة ما تعرفش مصدرها إيه، ده هو ده اللي كان موجود، ويستنتجوا منها استنتاجات كاذبة. فهمت بقى إزاي هو تبيان كل شيء؟ فهمت هو إزاي مستحيل يكون حد كتبه؟ ساعتها قعدت أفكر وتخيلت التخيل ده. أنا كنت لسه عمال أعمل تجربة. ركز معايا بالله عليك، غمض عينك واسمعني. هند دخلت على أختها مريم وقالت لها اقري. أول حاجة هتيجي في ذهنك إيه؟ إن هند ماسكة حاجة في إيديها وبتقول لمريم اقري. الله عليك. يبقى لما شلنا الوعي اللي موجود بقى، اللي عميك بنظارات سوداء أو اللي عامل البعض،
وحكيت لك قصة على واحدة وعلى كذا، فأنت أول تقول اقري، إذا دي ماسكة حاجة، تقول لها اقري. ارجع بقى عشان تعرف اللي حصل بالظبط. اقرأ ما أنا بقارئ. يبقى كان جبريل معاه إيه؟ معاه النص بالرسم الأصلي زي ما هو في اللوح المحفوظ، زي ما كان كل الأنبياء بياخدوا منه بالوحي وبيبدأ يروح لهم. ده بقى نزل تنزيلا، نزل بالرسم اللي موجود في اللوح المحفوظ. اقرأ ما أنا بقارئ. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. ساعتها مسك سيدنا محمد وقعد يرسم اللي هو شايفه، وكانت أول مرة في حياته يكتب. رسم اللي هو شايفه بالنص. وربنا قال في آية تانية، بص كده: وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون. قبل كده ما كانش بيكتب ولا بيخط بيمينه، يبقى بعد كده بقى إيه؟ وبالتالي طبيعي جدا الناس كلها تتصدم، ده هو أصلا ما بيعرفش يكتب، فإيه اللي حاصل ده وإزاي بالتنقيط وبالشكل ده؟ فهمت بقى فين الآية في الموضوع؟ فهمت بقى ان الكتاب نفسه بين لك كل اللي حصل بوضوح. لما تهدى وتكون مؤمن ان هو فعلا من عند الإله، فيبدأ يبين لك وتشيل اي حاجة الشيطان بيجي يحطها. وبالتالي هتلاقي في كنوز رهيبة ما بين السطور. يا اخي، ده انا لو جيت قلت لك في راجل ملياردير مخبي الكنز بتاعه في مكان ما في المدينة، وحاطط الورقة دي مكتوب فيها حاجات مش مفهومة، لأنك إنسان مادي وعايز تجري ورا الكنز، هتمسك الورقة تفصص كل تفصيلة فيها. هو حاطط دي كده ليه؟ طب هو ليه راسمها كده مش راسمها كده؟ طب هو ليه عامل الدايرة دي وعاملها صغيرة مش كبيرة؟ عشان تطلع منها ما وراء السطور لكي تكتشف كنز مادي. ومش عارف تعمل كده مع الكتاب اللي كل رسمة فيها وراها كنز، كل شكل هيديك مدلول واضح جلي مبين ببيان. مش عارف تعمل كده مع الكتاب عشان للأسف الله يسامحهم اللي جم من التراث حاصروا لك الكتاب في كذبتين: يخلوه في الماضي بيحكي عن أقوام ماتوا، وفلان ابن فلان وابن كذا وابن كذا وابن كذا وابن كذا وابن كذا، واصل تبت يدا ابي لهب دي جايه في واحد اسمه عبد العزى وابن كذا، ومراته اسمها كذا بنت كذا. ايه يا عم ده يا عم؟ اوعى تسمع ده ولا هتروح في داهيه. فخلوا الكتاب كتب تاريخ، نصه كتاب تاريخ والنص التاني في الاخره، ويلا بقى. طب واللي عندي النهارده في الدنيا من اللي بيحصل لي ده ابتلاءات. يعني عايز اقول لكم معلومه، ان انا من كتر الحرب اللي كانت حصلت لما نزلت المقاله في الفيسبوك قلت بلاش بقى ازود في الحته دي، الناس مش مستعده، خليها بعدين. وخليتها موجوده بس فقط في كورس انا مسميه قوانين الاستحقاق. فضلت من 2013 لغايه السنه دي موجوده جوه الكورس ده. خرجتها من الكورس عشان اتكلم فيها بتفصيل اكتر، حتى قلت للناس بقى انا طلعتها من الدوره، الا يعني حتى ما خليتهاش موجوده. ابداوا شوفوها لما تنزل على اليوتيوب، لان في الدوره بقى حاجات اكبر بكتير ان شاء الله للي عاوز يخلي حياته جنه، وحاجات لسه ما ينفعش تطلع كمان دلوقتي. فاللي انا اقصده ان انا لما تكون واخد بالك بقى ان كل حاجه فيها كنز، وكل حاجه الرسم بتاعها ورائنا، هتدرك بقى ان ده خريطه لكنز عظيم يجعل حياتك جنه. ومش هتروح لحد من أقوام عاشوا واللي كان بيتعذب واللي كان مخنوق واللي كان كذا ويقول لك احنا فاهمين القرآن. فاهم ازاي اذا كان بيقول ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى؟ فلو حد في شقاء وهتاخد منه دينك. وهتلاقي في الكتاب بسم الله الرحمن الرحيم: ولا ينصرن الله من ينصره. فاوعى اللي بيدك كده يوهمك انه بينصر الله. اوعى اوعى. اللي بينصر ربنا بينصره. ما حدش بيعرف يعمل له حاجة، حتى لو بيطلعوا عليه إشاعات، حتى لو بيهاجموه، ده بينتصر. وتلاقي ربنا بيوسع في رزقه وبينشره أكتر وأكتر وبيشهره أكتر وبيمكنه في الأرض أكتر. اللي بينصر الله بجد. لكن اللي تلاقيه بيتدك وبيتحارب وبيتسجن، اوعى يقنعك إنه بينصر الله.
ده بينصب صنم في دماغه مسميه الله. كان حقا علينا نصر المؤمنين. اوعى يقنعك انه مؤمن ولسه ما انتصرش. لو لقيت حد لغايه ما مات حد متمكن منه وبيأذيه وبيضره، اوعى تقتنع انه كان مهتدي او كان مؤمن. ده ايات ربنا، ما تحطش حكم عليه، ما وصلش الايمان. انت بقى ربنا ادرى هيحاسبه ازاي، لكن اوعى تاخد منه دين. وصلت؟ انا ربنا مديني انديكيتور، هو لسه ما حققش النتيجه، ما بقاش اهل ذكر. هو كلمه اهل ذكر معناها ايه؟ اهل ذكر يعني هل عليه الذكر، القوانين ربنا حاططها، فما هلتش عليه اخدها منه ازاي؟ شكرا حبيبي، شكرا بالله عليك، خليك كده لوحدك، انا هركز واشوف ناس ثانيه هل عليهم الذكر عشان اخد منهم. فمهم جدا تكون مركز. لو بدأت تبحث بقى من النهاردة، ارجع للرسم بتاع المصحف، لأن معظم المواقع في السيرش مش واخدين رسم للأسف. فلو عايز تتدبر بجد، يكون معاك كتاب مصحف وتعمل فيه، أنا عاوزك تقابل ربنا يوم القيامة وأنت معلم وكاتب ملاحظات. ده التدبر بتاعك، واوعى حد يخوفك. هنا ليه ياء دي، وهنا ألف، وهنا واو، وهنا كذا. هتفهم بقى ليه الصلاة بالواو، وفي مرة صلاتهم بالمد وصلواتهم بالواو، للزكاة بالواو، إذن هي جوه. عشان كده والذين يؤتون الزكاة وهم راكعون. الموضوع هيبين لك، التانية اسمها صدقات مش زكاة خالص، فكله هيبان الزكاة هنا. كل حاجة هتبدأ تتكشف لك وهتبدأ تبان لما تبدأ تمسك كتاب ربنا وانت عارف انه تبيان كل شيء. الرسمة دي بتقول حاجة، والإوالة دي مش هتلاقيها في اللغة العربية خالص. لازم تستخدم الإدراك والعقل والبيان والإنصات. لقيت نفسك مش عارف، هتلاقي في كلمات جاية واحدة بس، إذن أنت لو مش عارفها مش مطالب بيها، عشان ما يجيش طبعا يوقفك بقى ولا عايز أعرف. ما عرفتش سيبها، ادخل على اللي بعديها. اللي انت لسه حاسس انك فهمت روح طبقه. انا بقول جملة خلي بالك منها، الكتاب والله انا بحلف بصدق لاني حاسسها بكل كياني، هو حي. هو حي، مش مجرد كلام مكتوب. هعيد الجملة تاني اللي هيفهمها بإتقان وبوعي. هو حي، بيتعامل معاك بصدق تطبيقك. ولو لقاك داخل عامل كده ده كله، هيقفل لك مخك، مش هيديك حاجه خالص. هيبقى بينك وبينه أكنة، عمرك ما هتفقهه. والأكنة جمع كنان، بيقفل على القلب، يمنعك من الإدراك. لازم تكون داخل مؤمن مسلم واعي إن هو، هقول جملة فكر فيها بوعي، الكتاب رسول من أنفسنا، من نفس مادة صنع النفس، غير مرئي. لما تبقى واعي إنه رسول من عند الله ليك، وفيكم رسوله، موجود لغاية آخر يوم في الكون وهو آخر رسول، هيبدأ يديلك لو طبقت. لو لقاك بتاخد المعلومة وتروح تطبقها، هيديك بعدها. حاجة مش فاهمها يبقى لسه ما طبقتش اللي قبلها، طبق هيديك اللي بعدها. اللي ما فهمتوش انت غير مطالب بيه دلوقتي. ساعتها هتحس وهتدرك خبايا مذهلة. وسيب بقى اللي على قلوبهم أكنة، هم حرين. اتمتع انت وعيش بحياتك عشان تخلي حياتك جنة وآخرتك جنة، وستذهل من نتائج بإذن الله. هكتفي بهذا القدر الحلقة دي، وهنتوقف شوية عشان العيد، عشان كمان الشباب اللي بيشتغلوا في المونتاج يعني مش عايز شغلهم في العيد، ما يصحش يعني. هناخد أجازة ال7 أيام بتوع العيد، الإمارات واخدين 7 أيام أجازة. وإن شاء الله هرجع لكم، هبين لكم على السوشيال ميديا على الكود اللي موجود الآن. اسكان الكود هتلاقي كل صفحاتي على السوشيال ميديا عليه، صوره بالموبايل هيفتح لك عليه كلها. هتلاقي كل المواقع، هتلاقيني بعلن بقى على الانستجرام، على الفيسبوك، على مختلف مواقع التواصل الاجتماعي، امتى هتنزل ميعاد الحلقة الجاية ان شاء الله. لو عندك اي سؤال حطه تحت الحلقة دي، هشوفهم بروقان. والحلقات الجاية فيها قنابل كبيرة مهمة مزلزلة بإذن الله. بلاش قنابل بقى، خلينا نتكلم بالفصحى. فيها بيان ذو سلطان بإذن الله سيجعل حياتك جنة. أراك الحلقة الجاية إن شاء الله.